السلام عليكم. اليوم معنا فيديو جديد وغادي نقدموا طريقه تحضير ديال البيض ومطيشه. نبداو على بركة الله. كنضيفوا مطيشه محكوكه، ملعقة ديال زيت المائدة، تحميره، الابزار، كمون، كنضيفوا الملح، كنحركوا هاد العناصر مع بعضياتها حتى كتندمج. كنضيفوا شوية ديال السكر سنيده باش كيهرس لينا الحموضيه ديال المطيشه. ودابا كنضيفوا البيض، وكنغطيو على الطاجين حتى كيطيب. كنضيفوا ملعقة ديال زيت الزيتون، وهاد الطاجين بعد ما وجد كنضيفوا شوية ديال الكمون من الفوق. نقدموه بالصحة والراحة.